اسمعوا هذه، المستشار المناسب للرئيس المناسب. اول ظهور للمستشار الاعلامي الرسمي للرئيس تبون. خلونا نسمعوا واش قال. شدوا رسانكم مليح. يسعى حماية الأسعار مختلفة الفلاحيين بتخليص دور سمارس السوق في العلاقات بين الفلاح والمستهلك، بما يعود بفائدة على الفلاحة والمستهلك على حد سواء، تعورض الفلاحة عن الخسائر التي تحلق بها. في المجال الثقافة والإعلام، الدفاع عن الموروث الثقافي الوطني في وجه محاولة تمسيط وتخريبها ومحاربة كل المحاولات الهدفية إلى تكريس الثقافة الاستهلاكية وأضعاف الانتماء. بزاف فكرتني بالتلاميذ تاع السنة الثالثة والثانية ابتدائي كي يبداو يتعلموا القراءة ويكون عندهم ديسلاكسيا، يعني ما يقدروش يقضبوا الحروف، ما هي مساكين يقعدوا يعانوا. مفروض انت المستشار الاعلامي الرسمي لرئيس الجمهورية الجزائرية، يعني انت اله الجمل المفيدة، اكثر انسان في الجزائر يعرف يهدر، اكثر انسان في الجمهورية الجزائرية يعرف يرد ويصيغ الجمل ويتكلم ويعبر. كيف يعقل انه انسان في منصب رسمي يمثل الدولة الجزائرية يهدر كيما هاك؟ على حسب واش عرفت راهم يقولوا بلي هذا السيد عنده علاقة عائلية مع الرئيس تبون، يعني هو عنده علاقة بنسابه ولا je sais pas الزوجة تاعو. mais لا يعقل. وكان يديروا compétition تاع اسوأ انسان قرا بيان رسمي في العالم، انت تدي المرتبة الاولى تاع اسوأ واحد.